السلام عليكم البنات، واش اخباركم؟ بخير وما هادوك. نتمنى تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير وباحوال طيبة ان شاء الله. نتمنى انكم تكونوا دوزتوا البارح مزيان ودوزوا حتى اليوم حتى هو مزيان ان شاء الله. المهم البنات، مرحبا بكم معي في هذا الفيديو جديد. اليوم غنمشي ثاني للعروبيه. دابا راه رسلت لي اختي ناديه شي فلوس باش نمشي ناخذ لمرات خوها شي دواء حيت مريضه شوية عيانه، وراك عارفين البنات المراة الحاملة مع السخفه وهذا. المهم خرج لها طبيب شي دواء وانا غنمشي ناخذ ليها باش نديه ليها وصافي. البنات، غنشارك معكم اليوم نهاري كيفاش غيدوز. اول حاجة غنمشي ناخذ الفلوس اللي رسلت لي في الصندويف، نصور لكم ملي غنصور لكم فاش غناخذ الدواء من ال pharmacien، ونشارك معكم اليوم النهار كيفاش غيكون وشنو غندير فيه. وتسناو البنات وما تمشيو فين، وخليو لنا شي commentaire زوين الاولاني وشي like، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو. وانا نقول لكم شكرا لكم على التعاليق، عجبوني جاوني زوينين، شكرا لكم بزاف، فرحتوني وديما تتفرحوني، والله يخليكم ليا والله يدوم هاد المحبة بيناتنا يا ربي، ولهلا يحاشمنا، والله يلقينا في فيديوهات ما احسن. ونتمنى انني ندير لكم الجديد، نتمنى انني نحط لكم فيديوهات اللي يعجبوكم اكثر واكثر، وباش تقربوا مني اكثر، تعرفوني كيفاش دايرة، حيت مازال ما عرفتونيش، راه هادشي راه غير البدايه. هادشي اللي البنات اللي بغيت نقول، تسناو الفيديو حتى الاخر. المهم البنات، دابا راه خديت الفلوس كما كتشوفوا، درت خديتهم غير من Cash Plus. يعني هاد الصندوق زوين، ممكن انك تاخدي من Cash Plus، ممكن انك تاخدي من الشعبي كاش، على حسب البلاصة اللي قريبه ليك. انا قريبه ليا هادي، مشيت سولت فيها، خديت منها فلوسي دابا، ودابا غنمشي لشي pharmacien وديك الساعة ناخذ لها الدواء، وعاد غنمشي للعربيه. العربية هي العربيه، ونصور لكم فيديو ونشوف الا كان كيفاش ندير الغريس ديال، بغيت نشارك معكم داكشي ديال الغريس، غنشوف كيفاش ندير ونشاركو معكم ان شاء الله. المهم تسناو الفيديو. المهم البنات، كما كتشوفوا هذه هي الشعبي كاش منين خديت. صافي، ما مبقاش مشيت لهذيك الشعبي كاش، خديتها من Cash Plus. المهم البنات، كما كتشوفوا معايا هذه هي ال pharmacien. غنمشي دابا ناخذ الدواء، ناخذ ليها الدواء ديك الساعة ونشوف بشحال، وديك الساعة نوريكم، نشارك معكم كلشي. انا البنات خديت ليها الدواء، ها هويا خديتو دواء. هانتوما البنات هنايا عامر هاد السوق، هذا السويقه ماشي السوق، عامرة. اول مرة كنجي هنا كنلقاها عامر، مول كندوزو انا وفاطمة في العشية تلقاوها خاوية، حتى حد ما فيها. دابا راه عامرة كما كتشوف، عرفتي الدنيا خاوية مع الصيام، بنادم قاضي عليه الصيام، الدنيا خاوية. هذاك اللي كاين هو السبيطار السويقه، وهاد الطريق كتديك لهذاك ديك العرصه، ديك ال marché، على حسب لا تلقى العرف عارفين. درت نضاضر اختي على الشمس. دابا غنمشي ناخذ شي طاكسي باش نمشي للمحطه، حيت ما نقدرش نبقى ديال رجلي اختي سخفانه، يبا صبحت سخفانه. وهاديك الساعة نمشيو للعربية تاعي ونشوفو تما كاين اللي ما عندناش بحال هكا الطاكسيات، غنشوف ناخذ شي كارو ولا شي حاجة. صافي البنات، هادشي اللي كاين. جات معايا الشكيره ديال فاطمة، على حسب درت فيها بحال هكا حوايج، درت فيها ال chargeur، درت فيها داكشي اللي نقدر نحتاج، ودرت فيها التليفون ديالي الاخر وصافي. انا البنات هنا دابا راه جيت للمحطه، نمشي ناخذ طاكسي باش نمشي عندهم، ولا مشيت محال واش ما صعب طلقني ثاني نجي، وفاطمة كتقول لي لا جي ما تجلسيش. ايوا ان شاء الله يكون خير. شوف شحال غنجلس معاهم، واش نهار باش يومين، وانا مرت عمي راه ما تخلينيش، وفاطمة تبقى تعيط تعيط جي خلاص جي خلاص. ايوا يكون خير ان شاء الله. دابا نمشيو بعدا ناخذ الطاكسي وديك الساعة يحن الله. وهنا البنات خديت الطاكسي جابني لوناستا. ايوا هنايا الدوار، هذا الدوار ديال ولديك وغدا قريب لينا. الصراحة ديك المرة فاش جيت جابني عمي من عند السبت، هو اللي كان داني للدار. ما شفتش هاد البلايص، ما جيتش على رجلي بحال دابا اللي جيت على رجلي. شفت هاد البلايص، شفت الدوار كيف ولا، شفت تبارك الله كلشي ولا تيبني، تيحيدو دوك الديور ديال التراب وبداو تيبنيو. والله الا عجبني الحال، فرحت ليهم والله العظيم. هانتوما شفتوا تبارك الله شحال من دار سايرة كتبنى، الله يكمل عليهم بالخير. والله الا كيعجبني الحال ملي كنشوف بحال هكا انهم تما بداو تيبنيو، بداو تيحيدو دوك التراب ديال الديور ديال التراب. ها هو صافي، هنايا نمشي عند دار عمي نشوفهم، ما فخبرهمش بلي راني غنجي، وفاش غنمشي عندهم بحال والو يشدوني، ما غيخلوني كاع نرجع عند فاطمة. ايوا يكون خير. هنا هاد البلاصة هي فين كانت مزوجه فاطمة. عرفتي البنات اليوم الحال سخون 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 طايب والله العظيم. عرفتي ما وصلت للدار غير بزز، وصلت بيت صافي كنت غنتسالي. هنايا كاين الجامع هو قريب لينا. ايوا البنات كما كتشوفوا معايا انا دابا وصلت للدار، مع وصلت لقيت عمي ومرتو غاديين للجموعه. المهم سلمت عليهم ومشاو. او دابا هاني دخلت للدار، ها الباب كما كتشوفوه، ها البلايصه فين كنا تنجلسو نجمعو انا ونسيمه نزيهة رفيع. هاي دابا جامعين الدنيا هنا كاملة، حيت صافي غيتحول للدار الاخرى. ايوا صافي نشارك معكم ثاني الحوض كيف العادة، وواحد الليمونه ولا ما عرفتش حامضه شناهي، ما عرفتش غرسوها تماكي. المهم تسناو la vidéo. ها الحوض ديالنا ثاني البنات كيف ولا، زيت ما شاركت معكم داك النهار هاد النخيله ولا ما عرفت سميتها. ايوا هي الحمد لله قلت لك. شريتوها من القلعة، قال لي علاء الدين شريناها من القلعة. هو محيمة كينخذ لنا في اللبن. اش كدير محمد؟ لبن البين. مزيان. داير بعدا لاباس عليك؟ ولا ناخذ اللبينه بعدا شي. مزيان. شافني مسكين طار بالفرحه، قال لي واش جبتي معاك الصاك؟ قلت ليه جبتو. قال لي مزيان مزيان باش جلستي معنا واحد الايام. يلا نخوض محمد. لا ساليتي صافي. شو دعيوه محمد؟ الله يجيبها زينة. امين يا ربي، هذه الدعوة اللي بغيت ان شاء الله يا ربي. ندوزو معاكم ولا نمشي؟ ندوز ديما. صافي ملي قلت لي قدام محمد ما نعاودهاش معاك. ايوا البنات فاش جيت عندهم لقيت كنات عمي بدار الحلوى، وصيبتها معاها مسكينه، عاونتها فيها. عرفتي تعذبات مسكينه مع الحمال وهذا، ما كتقدرش تبقى طوبات، ما تقدرش تبقى تكد بوحدها، تعاونتها فيها. هاد الحلوة هادي ماشي ديال الطحله ديال جارتهم، الحلوة اللي درت لينا ما مصورتهاش. المهم بحال هاد الدائرة هادي، ولكن هي فيها الكوكا في بلاصة داك الجلان، والفقاس فحال هذا، غير هو يا درنا فيه الشكلاط من الداخل، جا مزوق زوين. حتى رجعنا في العيد ان شاء الله ونصورها لكم، حيت فالسالينا سبقنا هذه الاولى عاد زدنا ديال الدار. فالسالينا صافي عمي قال لي يلاه غنمشيو، حيت كنت غنرجع عند فاطمة ديك العشية. صافي فطرت بالزربه صافي، وعقبت جيت مع عمي مع كيصلي التراويح هنايا في القلعة. داكشي باش ما بقدرش نصور عليكم. شوفوا البنات كيف كتجي هاد الحلوة، جات زوينة تتعجبهم هادي، كنا نصايبوها ليهم. اخرى كتبان لكم بحال راه محمرة بزاف، بحال راه محروقة، ولكن هي لا، هي في الشكل ديالها في الحقيقة جات احسن من التصاور، احسن من الفيديو، حيت انا عندي ال qualité ديال التليفون عيانه، حتى من الصوت تا بعض المرات كنصورو ولكن ما كاينش كيتسمع.